فوكا واحد لتحلية مياه البحر من أكثر النماذج الحيوية الناجحة في هذا المجال، على أن تتدعم بمحطة أخرى بقدرة إنتاجية تقدر ب300 ألف متر مكعب يوميا، يقول وليد قادري. مثل هذه المنشآت غيرت من علاقة الإنسان بالبحر لتتخطى الاستجمام والصيد وغيرها إلى التزود بالمياه الشروب. محطة فوكا لتحلية مياه البحر واحدة منها، تسخر تكنولوجيا متطورة وكوادر مؤهلة حتى تضمن خدمة دائمة في توفير مياه ذات جودة بكمية 120 ألف متر مكعب يوميا ل500 ألف مواطن بولايتي تيبازا والعاصمة. محطتنا هي من المحطات التي تعتبر نموذج في النجاح، وهي ناجحة 100%. يعني منذ تزويدها وإحنا اليوم ما صرناش مشكل في التسيير أو في استغلال المحطة. منذ استغلال المحطة والتسيير يتم بكوادر جزائرية 100%. هم ذو كفاءة كبيرة جدا. 11 سنة استغلال المحطة تمت بهذا الشبان اللي اليوم الحمد لله نقول لك قادرين يتم إنشاء محطات أخرى بفضل هذه الكوادر الجزائرية. هذه الأنابيب المتشابكة تعد بمثابة شرايين حياة لآلاف المواطنين، فمنها تدخل مياه البحر بشوائبها لتمر عبر ماكينات التصفية والمعالجة، فتخرج منها عذبة صافية بعد عملية معقدة. محطة فوكا يجذب حوالي 260 ألف متر مكعب يوميا من مياه البحر. يقوم المرحلة الأولى هي نزع الشوائب الميكانيكية كالأوراق والبلاستيك. المرحلة الثانية هي نزع الشوائب الذائبة لماتيا أورغانيك إيكولويدال. المرحلة الثالثة تفوت لاصال الباتيمون تاع لوسموز انفيرس باش نحو جميع الأملاح الزائدة. المرحلة الرابعة نقوم بتحسين النوعية تاع المياه المنتجة، وذلك بإضافة الأملاح وكل المواد الكيميائية. دور المخبر في هذه المحطة أنه يراقب كل مرحلة والفعالية تاعها والدور نتاعها. في المرحلة ما قبل الأخيرة هي نتحصل على ماء مقطر، هو ماء غير صالح للشرب. في هذه المرحلة نضيف مواد كيميائية حتى نجعل نوعية الماء صالحة للشرب. رب ضارة نافعة، حكمة تنطبق على أزمة التذبذب في التزود بالمياه الشروب العام الماضي جراء انخفاض منسوب مياه السدود، الأمر الذي دق ناقوس الخطر ولفت الانتباه إلى ضرورة تحصين البلاد من أي أزمة مائية اعتمادا على مياه البحر. وفي أجندة برنامج الدولة محطات عملاقة لتحلية مياه البحر، منها محطة فوكا 2 التي سيشرع في تشييدها قريبا. في إطار إنجاز مخطط الحكومة اللي هو إنجاز 5 محطات تحلية مياه البحر ضخمة ذو سعة يومية 300 ألف متر مكعب كل واحدة على طول الساحل الجزائري، لتدخل ضمنها هذه المحطة تاع فوكا 2 لمجاورة المحطة فوكا 1. ستسعى في تمويل مواطنين ولاية الجزائر العاصمة وولاية البليدة. قد تكون الجزائر من بين الدول المحظوظة كونها تزخر بشريط ساحلي يفوق طوله 1200 كيلومتر، لكنها لم تكن لتعني شيئا في مجال توفير المياه الشروب لو لم تجد إرادة الدولة لوضع البلد في منأى عن أي خطر متعلق بالتزود بالمياه.